لسه مكملين معاكم فقراتنا في نهارك سعيد، وزي ما بيقولوا كده بقى عندنا يعني بريق امل في استقرار الدوله وتقدمها والنهوض بيها اقتصاديا في الفتره اللي جايه، وخصوصا بعد افتتاح مشروع ضخم زي مشروع قناه السويس الجديده، وطبعا المشروعات التنميه اللي هتقام في نفس المنطقه، واخيرا اكتشاف حقل غاز طبيعي جديد في مصر اللي هو بيعد اكبر حقل بعد اكتشاف الغاز في مصر سنة 67. النهاردة هنتكلم على تداعيات الخبر، هنتكلم على تفاصيله أكتر، خصوصا أن كلنا أعتقد قرينا العنوان الكبير وفرحنا بيه، بس مش عارفين العائد منه هيكون شكله إيه على مصر. ضيفنا بينورنا في الاستوديو أستاذ رأفت الكيلاني الصحفي بأخبار اليوم. صباح الخير عليكم. صباح الخير يا فندم، أهلا بيك. يعني خليني ابتدي من البداية، إزاي تم الاكتشاف وعلى إيد مين بالظبط؟ هو طبعا منطقة البحر المتوسط أو شرق البحر المتوسط بالتحديد منطقة تزخر ب يعني احتياطات هائلة من الغاز. يمكن في الفترة اللي فاتت خلال من بعد أحداث يناير 2011 ولحد دلوقتي يعني ساد البحث والاستكشاف في مجال الغاز أو البترول عامة بعض الكساد نظرا للظروف السياسية اللي مرت بها مصر في الفترة الأخيرة. ده أثر مع الوقت على المخزون أو على الإنتاج الغاز لمصر والبترول عامة. وفي الفترة الأخيرة يمكن لاحظنا يمكن قبل 2011 إحنا كان عندنا مبشرات بتقول إن إحنا يعني غاز عندنا اكتشافات غازية كبيرة جدا، لدرجة ان احنا عملنا اتفاقية لتصدير الغاز لإسرائيل اللي طبعا انتبه بعض المشاكل يعني في الفترة الأخيرة انتقدها يعني أيوة. معظم الشعب المصري. فكانت مصر في الفترة دي يعني اعتقد من 2010 2009 كانت محط أنظار العالم في تصدير الغاز للمنطقة بالتحديد منطقة الشرق الأوسط بعد الاكتشافات الهائلة. جينا بعد كده حصل الاضطرابات اللي حصلت والثورة وتداعيات الثورة. شركات التنقيب او البحث العالميه اللي بتشتغل في الاجنبيه اللي بتشتغل في مصر نظرا للاضطرابات السياسيه دايما الاقتصاد لا يعني مرتبط بالسياسه، لو في استقرار سياسي يبقى في تنميه اقتصاديه عاليه جدا. حصل بعض التباطؤ من شركات الانتاج نظرا لتراكم بعض الديون او مستحقاتها عند لدى مصر. جينا في الفتره دي بالتحديد تم اكتشاف حقلين في إسرائيل يعني كانوا حديث العالم في الوقت ده، اللي هو حقل تمار وحقل ليفاسيان في إسرائيل. أيوة. كان احتياط الحقلين دول يعني تقريبا حوالي 20 تريليون قدم مكعب غاز. 20 تريليون قدم مكعب غاز. وده كان يعني اكتشاف كبير جدا. مع مرور الوقت يمكن حضرتك سمعتي في الفترة الأخيرة إن إحنا في كلام إن إحنا نستورد الغاز من إسرائيل بعد ما كنا بنصدر لها الغاز، نظرا ل يعني الكميات الغاز اللي في مصر بقت قليله جدا، الاستهلاك المحلي زاد جدا، مفيش تنميه في الاربع سنين اللي فاتوا دول اطلاقا، فبالتالي ان حقول البترول بتحتاج تنميه مستمره. ايوه الحمد لله يعني اعتقد ان الخبر اللي تم اعلانه امس اللي هو اكتشاف حقل شروق في البحر المتوسط ده خبر يعني يعتبر بشرة خير كبيرة جدا لمصر. يا رب. ناخدها بالتفصيل. يعني عموما الشركات اللي بتنقب عن الموارد الطبيعية في مصر يعني تحديدا طبعا البترول ومشتقاته، هي شركات أجنبية فقط ولا كمان في لا هو في شركات مصرية لكن البحث في المياه العميقة في البحر المتوسط عامة، لأن نظرا لارتفاع مخاطر البحث في المياه العميقة وارتفاع تكلفته العالية جدا، ففي شركات عالمية كبيرة جدا محددة يعني هي اللي بتقدر أو عندها القدرة المالية إنها تشتغل في الأماكن دي، وبيكون في اتفاقيات بعد كده توزيع ما بيننا وما بينهم. طبعا أكيد. هو إزاي خدت شركة إيني الإيطالية هذا المكان عشان تستكشف فيه؟ لأن الهيئة العامة للبترول المصرية طرحت المنطقة دي وهي منطقة شروق في شرق البحر المتوسط في مزايدة في يناير 2014. رسيت المزايدة دي على شركة إيني الإيطالية في يناير 2014. بدأت هي تبحث في المنطقة دي نظرا لأن الارتفاعات عالية جدا، يعني ارتفاع علشان من على سطح البحر عشان يوصل لقاع المية فيه تقريبا 1500 متر، يعني تقريبا ضعف ارتفاع برج خليفة اللي في دبي لحد ما يوصل لقاع البحر. تخيلت دلوقتي بعد كده هو حفر في الارض تحت قاع البحر 2500 متر تانيين عشان يوصل
للطبقه احنا الطبقه الصخريه اللي بنتكلم فيها الغاز. في ملايين الدولارات، يعني في بنتكلم 4000 أرقام متر رهيبة. 4000 متر غاطس اه. غير المحفور في الارض. فدي بتكلف، يعني دي تكلفه عاليه جدا. ايوه. يعني وفي شركات معينه هي اللي عندها القدره على انها تشتغل في المجال ده وكده. هو في الحقيقه لحد دلوقتي احنا الشركات التنقيب المصريه بتشتغل في الارض بس على البر. يعني حتى الان ما عندناش القوه او التكنولوجيا العاليه جدا اللي تخلينا نقدر نشتغل في المياه العميقه بالتحديد. طيب نتكلم بقى عن الشروق نفسه، حقل الشروق قد ايه تقريبا احتياطي الحقل؟ هو حقل شروق احتياطي الاول يعني الاحتياط المعلن عنه حتى الان مبدئيا 30 تريليون قدم مكعب غاز، وده يعتبر يعني حسب مواصفاته الفاينانشال تايمز البريطانيه امس ان ده يعتبر يعني حقل اكبر من عملاق. يعني مش عملاق، لا، هو يعتبر اكبر اكتشاف او اكبر حقل مكتشف في العالم حتى اليوم. احنا مش عارفين اللي بكره هيبقى ايه طبعا. حقل شروق يعني مبدئيا قالوا ان هو في احتياطي 30 تريليون قدم مكعب غاز. يعني احنا كان احتياطينا في سنه 94 احتياطي مصر كان 1 تريليون قدم مكعب غاز. واحد. لاحظي حضرتك في سنه 2014 ارتفع الاحتياطي الغازي المصري الى 64 تريليون قدم مكعب غاز. 2014 يعني من سنه تقريبا. أيوة. لما جه حقل شروق اضاف للاحتياطي الغازي 30 تريليون، يعني اصبح احتياطي مصر الان 95 تريليون قدم مكعب غاز، وده احتياطي هايل جدا. احنا يعني ما يميز ده معناه ايه برضو عشان افهم من حضرتك التفاصيل اكتر؟ ده بيعد ايه بالنسبه للاستهلاك؟ يعني ال 30 تريليون قدم مكعب غاز دول، يعني مصر بتستهلك في السنه 1.5 تريليون قدم مكعب غاز. الاستهلاك المحلي كله من الغاز. أيوة. يعني مصر تحتاج سنويا الى 1.5 تريليون قدم مكعب غاز. لو قلنا مثلا البئر الشروق، احنا مثلا الحقول عاده بيبدا الانتاج فيها مثلا بتيجي عند حاجه معينه، يعني لحد 60% بيبقى الانتاج مش مكلف قوي او يعني سهل استخراجه. بعد ال 60% ال 40% التانيين دول نظرا للعمق الشديد ده بيبقى استخراجهم مكلف شويه، فبالتالي بنتباطأ شويه فيه او بيترك هذا الرصيد للاجيال القادمه الى يعني ممكن تظهر تكنولوجيا احدث واعلى في الاجيال القادمه تقدر تخرج هي الباقي ده. احنا لو قلنا مثلا ان احنا هنستخرج منه مثلا 15 نصه مثلا. أيوة. وده سهل استخراجه ومتاح جدا ومضمون 100% يعني. فنقدر نقول ان ده هيكفينا على الاقل استهلاك محلي 10 سنين كاملين لقدام. أيوة. بئر اللي هو الظهر اللي هو واحد، ده بئر واحد من شروق. أيوة. بس طبعا مع الوقت هيظهر يعني هذا الاحتياطي المرشح للارتفاع في الفتره اللي جايه المنطقه نفسها مع بدايه التنميه يعني. مع بدايه التنميه، لان هو بئر شروق مساحته 100 كيلو متر مربع في البحر. يعني دي مساحه كبيره جدا. طبعا مش هيبقى فيه بئر واحد، ده هيبقى فيه عده ابار. هياخد مثلا وقت شويه. يعني لو احنا قلنا على هذه التكهنات الاوليه المضمونه تقريبا 100%، فده هيغطي الاستهلاك المحلي المصري لمده 10 سنين لوحده. ده غير ان احنا عندنا اكتشافات ثانيه وابار ثانيه، وعندنا ابار هتدخل على خريطه التنميه بعد سنتين تقريبا، زي مثلا مشروع شمال اسكندريه. زي ما حضرتك كنت بتقول من شويه، احنا كنا بدانا يعني في فتره كنا بنصدر فيها غاز طبيعي، وبعدين ابتدى يبقى عندنا احنا نقص وعندنا مشكله، وابتدينا نفكر في الاستيراد. امتى دوله ممكن تاخد قرار ان هي تصدر غاز؟ اما يكون عندها فائض قد ايه او احتياطي قد ايه؟ هو احنا يعني في نقطه بس يعني يمكن غايبه عن الساده المشاهدين، ان حقل شروق علشان يدخل على خريطه الانتاج أيوة. ويبدا يستخرج منه الغاز اللي يصلح للاستهلاك فعليا ده يعني هيستدعي من 3 إلى 4 سنين جايين. طبعا دي مده لسه شويه، يعني احنا ما نقدرش نقول ده لان الا لما ندخل في مراحل الانتاج الفعليه. لان زي ما قلت لحضرتك الاول هذا الاحتياطي مرشح للزياده. حتى الان الموجود حاليا يعني كل الكلام بيدور حول استخدامه لتغطية الاستهلاك المحلي حتى الآن، حتى هذه اللحظة. هذا الاحتياطي المرشح للزيادة. المطلوب. نعم،
هو ده المطلوب دلوقتي. هو ده المطلوب، لكن طبعا اقتصاديا ما هو في مرحله يعني الغاز يعني يا اما يبقى عندك اماكن تخزنيه فيها كافيه، يا اما تصدريه عشان ما تخسرهوش يعني، او يفضل موجود يبقى مفيش تنميه. احنا الحمد لله عندنا في مصر بتتمتع، احنا عندنا محطات اساله ضخمه جدا، بالتحديد في ايدكو وفي دمياط. محطات اساله دي اللي هي معناها ان هي بتسمح بان احنا نخرج الغاز ونعيد تسييله مره تانية عشان نصدره. أيوة. يعني نعده للتصدير بره. احنا الحمد لله عندنا البنيه الاساسيه دي متوفره جدا في مصر، على عكس دول تانية كتير. فان شاء الله يعني نقدر نقول ان مرحله التصدير او الكلام عن مرحله التصدير هيبقى في الفتره اللي جايه، هيبقى على مدار الثلاث سنين اللي جايين دول، على ما نبدا في تنميه الغاز ونعرف بالظبط الاحتياطي ده مرشح للزياده قد ايه وهيبقى فيه ايه. هنقدر ناخد كل القرارات دي، او يبقى عندنا الصوره متضحه اكتر في الفتره اللي جايه. ايوه بالظبط. كمان عايزه اعرف من حضرتك برضو، اما يبقى عندي غاز زائد عن الاستهلاك السنوي ليا او الاحتياطي اللي انا محتاجه له، هل ممكن ادخله في صناعات اخرى ممكن تقوم عليه مصانع لحاجات موارد تانية ممكن اصنعها منه ولا لا؟ هو الغاز عامه بيستخدم، الغاز يعتبر الوقود الحيوي الاساسي او المهم جدا لصناعه زي صناعه الاسمده، يعني تشغيل محطات الكهرباء. طبعا الغاز متوقع يعني لازم يتم تشغيل صناعه الاسمده بيه، لان الغاز لما هيتم ضخه لصناعه مصانع الاسمده قيمته بتزيد، لان هو بيخلف او بينتج عنه صناعات اخرى اعلى قيمه. فبالتالي اكيد طبعا احنا هنستخدم الغاز. بتروكيماويات يعني؟ ايوه بالظبط كده يا فندم، البتروكيماويات وصناعه الاسمده، في تشغيل محطات الكهرباء، في حاجات تانية كتير. الغاز لما بيدخل فيها او هيدخل فيها هيتم تعظيم قيمته، وبالتالي يبقى يدي انتاج اكتر او يدي عائد اقتصادي اكتر من انك تبيعه او تستخدمه الاستخدام العادي ده. الامثل حضرتك بتقول بعد 3 أو 4 سنين، على ان ده وقت طويل، لكن طبعا في عمر الدوله مش لا، وفي عمر صناعه الغاز مش وقت كبير. ومع ذلك شركه إنل الايطاليه اعلنت ان هي هتحاول تستخدم او بتدرس بعض البدائل الان اللي هي تخلي الانتاج يبقى اسرع من كده. يعني لان احنا الحمد لله عندنا زي ما قلت لحضرتك بنيه اساسيه موجوده، ودي مختلفه عن اي مكان تاني. احنا بس يا دوب هيبداوا يشتغلوا ويبداوا يعملوا خط ينقلوا فيه الغاز من الحقول في المياه العميقه الى البر علشان يبدا يشتغل. لان في مسافه بين الحقل بيقع في السواحل، في المياه العميقه قباله سواحل بورسعيد. بين بورسعيد وبين الحقل 180 كيلو في البحر. فطبعا دي هتحتاج وسيله يعني تجهيز للنقل، يعني ننقله من داخل المياه العميقه الى البر. هو يمكن الفتره دي اللي هتستغرق وقت شويه. صحيح. يعني نقدر نقول ان في السنين اللي جايه، حتى لو قلنا بعد ما تخلص المده دي بعد 5 سنين مثلا من النهارده، ممكن يكون في استثمارات او صناعات اخرى ممكن يقوم عليها مشاريع كبيره في المنطقه دي تقوم على الغاز الطبيعي. اكيد طبعا. هو هذا الاكتشاف الكبير الهائل بصراحه، يعني خبراء الطاقه عامه في العالم بيقولوا انه هيحدث يعني تغير كبير في خريطه الطاقه في منطقه الشرق الاوسط. ايوه. احنا عندنا في مصر عامه، يعني مصر بموقعها الجغرافي الاستراتيجي مرشحه لان هي تكون زي ميناء عالمي او مركز لتجاره الغاز والبترول عامه في العالم، نظرا لموقعها الاستراتيجي المميز ان هي بتقع في ملتقى القارات العالم كله الثلاث، لوجود قناه السويس عندنا اللي هي تعتبر شريان حيوي جدا في العالم، بيعتمد عليه تقريبا اكتر من 40% من تجاره العالم. فده مرشح مصر ان هي تكون مركز تجاري عالمي في البترول استراتيجي، من حيث بقى البترول بكل مشتقاته، على يعني راسها الغاز. فطبعا ده هيستدعي قيام صناعات ثقيله كبيره جدا في المنطقه. يكفي بس اللي هو يعني تجاره الغاز في العالم، لما مصر تكون هي المركز في منطقه الشرق الاوسط لتجاره الغاز، ده في حد ذاته انجاز كبير جدا. وده اللي بتعمل عليه الحكومه ووزاره البترول بالتحديد، وان شاء الله يكون يعني الاكتشاف الغازي الكبير ده هيعطي دفعه لان احنا ننفذ هذا المشروع بصوره كبيره جدا يا رب. طيب يعني مشروع قناه السويس الجديده
مشاريع التنميه كتيره جدا اللي بنتكلم فيها اللي هي معروفه يعني اعتقد عالميا بمحور قناه السويس، واخيرا اكتشاف حقل الغاز، معناه ان احنا ممكن ننتظر طفره في الاقتصاد في الفتره اللي جايه ولا لا؟ حضرتك عارف احنا مصريين نحب دايما نتكلم على ارقام، سنه كذا هنعمل كذا، سنه ايه هنعمل ايه، هنوصل لايه في الفتره اللي جايه، في الخمس سنين اللي جايين مثلا. اعتقد يعني وده حسب ما قالوا خبراء الاقتصاد في العالم، ان مصر مرشحه لان هي تعيش او يعني تدخل في طفره وفي نطاق اقتصادي مختلف تماما عما هي فيه الان. طبعا بدايه بمشروع قناه السويس اللي تم افتتاحه قريبا، ده الاساس في الطفره الاقتصاديه المقبلين عليها. ان شاء الله يعني مشاريع تنميه محور قناه السويس اللي بدأ الإعداد أو التنفيذ ليها فعلا، بما فيها ميناء الشرق التفريعة في بورسعيد. أعتقد كمان أن إحنا يعني هذا الاكتشاف الهائل في البترول سيجذب استثمارات عالية جدا في منطقة شرق البحر المتوسط، اللي تعتبر الآن منطقة يعني خنادق اقتصادية يعني بدأت تفتح عن أبوابها. الدليل على كده أن يمكن لو حضرتك تابعتي رد الفعل الإسرائيلي بالتحديد، لأن إسرائيل دولة جارة لينا، وهي كانت إلى حد ما يعني في صراع خفي بيننا وبينها في مجال البترول والغاز، ده ما نقدرش ننكره. إسرائيل قبلت هذا الخبر اللي هو اكتشاف البترولي شروق بصدمة كبيرة جدا. البورصات البترول الإسرائيلية انخفضت أمس 8% مرة واحدة، نظرا لأن هم الحقلين اللي عندهم اللي هم ليفاسيان وتمار اللي كانوا معولين عليهم يعني حاجات كبيرة جدا. بدأ الخبراء الاقتصاد الإسرائيليين يقولوا إن تنميتهم أصبح الجدوى فيها مش الاقتصادية مش كبيرة، نظرا لأنهم كانوا معتمدين على السوق المصري، لأن احنا قريبين منهم جدا، في طبيعي بنية أساسية وحقول أنابيب ممتدة من أيام ما كنا احنا بنصدر لهم الغاز، فمش هيكلفك أي نقلة ولا أي حاجة. فهم كانوا معتمدين اعتماد كبير جدا على السوق المصري والسوق الأردني لتصدير الغاز. بعد هذا الاكتشاف اللي حدث في مصر الهائل، طبعا ده الأردن هتاخد مننا احنا، خاصة ان احنا يعني في علاقات قوية أقوى بيننا وبينهم. ثانيا ان في خط أنابيب ممتد بيننا وبين الأردن طبيعي، مش محتاج تبني ولا حاجة، يا دوب هيطلع من البحر ينقل على طول. فأعتقد كل الحاجات والمؤشرات دي بتدي صورة للاقتصاد المصري بعد 3 أو 4 سنين إن شاء الله، اللي هيشهد طفرة كبيرة جدا وهيتغير يعني تماما في الفترة اللي جاية. يا رب في الفترة اللي جاية نشوف كل الاستقرار حتى في يعني في الناحية الاقتصادية بشكل كبير إن شاء الله يتحقق مع كل مشاريع التنمية اللي موجودة دلوقتي. عايزة أشكر حضرتك شكرا جزيلا أستاذ رأفت الكيلاني، صحفي في أخبار اليوم، ميرسي لوجودك معانا النهارده. بشكرك. كل مشاهدين تابعونا النهارده على مدار ساعتين، بشكركم. بكره ان شاء الله اشوفكم في حلقه جديده ويوم جديد، نهاركم دايما سعيد.